السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم جبت لكم وصفه تاع كاطو سهلة وبنينه هايلة، وكما راكم تشوفوا تتفتت في اليد قبل الفم، تذوب يعني واحد البنه رائعة. Bon، هذا الكاطو سميتو كاطو محشي بشوكولاته الطلي، يعني ب chocolat à tartiner. اول حاجة نديروها نقبضوا papier cuisson و chocolat à tartiner، اي حاجة. انا درت هذه ماكسون، الا عندك نوتيلا ولا يعني اي chocolat normal تجي بنينه وتجي هايلة. نديرو هنايا هكذا، يعني نديرو حبات عشوائية ما يهمش كاع كيما هكذا، وندخلهم للفريجيدير باه يبردوا. Le temps اللي نكمل الكاطو تاعي تكون بردت. هنايا نديرو 250 مارغرين، نص كاس sucre glacé، مغرفه تاع la vanille، ونص كاس مايزينا، وحبه بيض. هذو هما les ingrédients اللي تسحقوا مغرفه صغيرة تاع levure chimique. نخلطو bien ديك la margarine مع sucre glace حتى يذوب bien يولي crémeux. نزيدو لها البيضة ثاني، نحركوها، يعني ما تحقوا ni batteur ni والو. هكا كي يتجانسوا كاع المكونات نزيدو لها هذيك المايزينا ونخلطوها. شوفوا تولي la pâte تاعنا كريميه. هنايا نجو باش نزيدو الفرينة، تدي لنا 3 كيسان ونص، يعني الى الفرينة تاعك ما تشربش ولا تدي لك 3 كيسان ونص، مغرفه صغيرة تاع خميره تاع الكاطو. كيما قلت لكم نلم العجينة تاعي بلا ما ندلكها bien sûr. شوفوا القوام تاعها كيفاش تجي هايلة. هنا نجي ندير الكويرات. هنا شوفوا ن utiliser هذا ال moule تاع المعمول، انتي اي moule عندك. نديرهم كريات، نسيي نديرهم بحجم واحد، انا عيني ميزاني. هي ديريها 30 35 غرام الا حبيتي. Voilà، نجي نرفد الشوكولا تاعي كما راكم تشوفوا. Voilà، نديرهم هنايا ونبدا ندور فيها، نكورها ندير بلاستيك في هذا ال moule باش ما تلصقليش الحبة ونقلعها. نكمل ندير كاع الحبات تاوعي، ندخلهم للفرن على درجة 180، والفرن يكون سخون من قبل. شوفوا الحبات تاوعي، درت في هذوك les moules كاع ودرت زوج حبات ولا طوال. شوفوا تجي كاطو رائعة. ندخلها الفرن، بعد ما تطيب نحيها نخليها تبرد، يعني تجي حمرا من تحت ونخليها غير هكا، يعني ما تحمرش من الفوق. شوفوا كي تجي بنينه وهشيشه هايلة تهبل. نحطوها في طبق تقديم يعني ونرشو عليها sucre glace. هذه يعني اختياري، حبيتي sucre glace ولا كاكاو كيما حبيتي. Voilà، هما الحبات تاوعنا يجو هايلين وتجي تذوب في الفم، قلت لكم تجي هايلة. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تعجبكم. الى عجبتكم ديروا لي j'aime و commentaire و abonnez في القناة، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.